ازيكم يا اجمل فراشات. النهارده بقى جايبه لكم ماسك بجد يا بنات. الماسك ده بيعمل على تفتيح البشره بطريقه سريعه جدا. يعني لو انت مش عامله حسابك كده انك تفتحي بشرتك لو عندك مناسبه تفتحيها قبل المناسبه بكام يوم. بصي بقى الماسك ده سريع، يعني عايزه اقولك هتعمليه من هنا وهتروحي المناسبه من هنا مش هتصدقي نفسك من جمال بشرتك. ومكوناته بسيطة خالص خالص خالص، بجد سهلة. هما 3 مكونات وهتلاقيهم عندك. هما ايه؟ هقولك هما ايه. عندنا يا بنات عايزين معلقة زبادي، وهناخد معلقة عسل، ونص ليمونة. بس كده هتعملي ماسك تفتيح. يعني احنا عايزين نسميه كده الماسك المنقذ. يعني لو انت جاتلك كده مناسبة على غفلة وعايزة تفتحي بشرتك، بجد الماسك ده هو اللي هينقذ الموقف وبأقل تكلفة. 3 مكونات هنعمله مع بعض. تعالوا نعمله مع بعض. هناخد يا بنات معلقة زبادي. انتوا عارفين معلقة الزبادي ده بيعمل على ترطيب البشرة، وطبعا بيعمل على تفتيح البشرة. هناخد معلقة زبادي، وهناخد معلقة عسل، معلقة عسل. كده اخدنا ايه؟ معلقة زبادي، وهنحط معلقة عسل. وهناخد يعني ايه، ممكن النص ليمونه ده يعني ايه تاخدي منها كده ايه كام نقطه، يعني مش شرط الليمونه النص الليمونه كامله. هناخد كده كام نقطه من ايه نص الليمونه بس، وهتقلبي وهيبقى عندك الماسك جاهز. بصوا بقى مش هتلاقوا كده يعني حاجه سريعه كده ومكوناتها بسيطه خالص باقل تكلفه. هتفتحي بشرتك بطريقه سهله خالص وباقل تكلفه، ومن يعني 3 مكونات بس. طيب ممكن ايه في ناس يا مرمر، طب احنا في ناس بتتحسس بالليمون من الليمون، يعني بشرتهم ما تتحملش الليمون. يبقى بصوا يا بنات هتحطوا معلقه بدل الليمون معلقه زيت لوز حلو. معلقه زيت لوز حلو للناس او البنات اللي بتتحسس من الليمون، بشرتها بتتحسس من الليمون. يبقى هتحطي معلقه لوز حلو ومعلقه عسل ومعلقه زبادي. لو بشرتك عاديه هبقى تحطي ايه كام نقطه كده مع معلقه العسل ومعلقه الزبادي. هتحطي كام نقطه ايه ليمون بس، وابقى الماسك معاكي جاهز وسهل خالص خالص خالص. ومكوناته هتلاقيها عندك، مش هتجيبيها من بره. بصوا بقى الماسك ده يا بنات هتحطيه على بشرة نظيفة، هتحطيه تلت ساعة، وبعد كده تغسلي بشرتك بمية فترة، ولا هي دافية ولا هي سخنة بين البنين. وبعد كده هترطبي بشرتك بالمرطب بتاعك اللي انت بتحطيه. الماسك ده لو استمرتي عليه 2 مرات في الاسبوع هتشوفي نفسك قمر 14. بيعمل على تفتيح البشرة بجد يا بنات بطريقة رهيبة، بطريقة رهيبة وبأقل تكلفة. وأظن مفيش أسهل من كده. باي.